السلام عليكم. ناس فاس، كي دايرين؟ بخير؟ نتمنى من الله تكونوا كلكم بخير وعلى خير، ونتمنى من الله ندوز معكم ليلة زوينه. بغيت نقول لكم واحد القضيه، باني اخر مرة جيت لفاس في 2004، يعني 20 عام هذه، وحصل لي الشرف، اول مرة غنلعب في مدينة فاس، وكنطلب منكم تشجعوني وتدعموني. شوفوا معايا دابا الفرق بين القباح ديال بكري والقباح ديال دابا. القباح ديال السبعينات والثمانينات، كنتي غير من اللقب ديالو تعرفوا قبيح بلا ما تحتاج تشوفو. تسمع عبد القادر الجمل، كان الا وقف عليك الشمس تتغيب، تيولي الظل. احمد الغول كان كيصرفق عاود كيقلب هو الكارو ديالو. كانوا قباح وصحاح، وفي نفس الوقت ما كيتعداوش على عباد الله. القباح ديال دابا في متر ونص، كيوزن 50 كيلو، تحيدي الحوايج والشعر تقارب عليه، واللقب ديالو ولد هدى وشبعان بلوده، ما كيحترم لا كبير لا صغير، والمشكلة مربي كبير. داك الكلب مسكين تيعيش معاه العذاب، ما تيعرفش شي حاجة سميتها الكروكيت بتاتا. تياكل الماكلة ديال الدار، مرقه، كسكسو، عدس، تقليه، سباكيتي، وكيشرب اتاي، والنهار كامل ويضرب به في الدرب ويعيق على ولاد الدرب. زعما راه عندي كلب مدريسي، اسي اسي، ما كيأصيش، كلبو ما كيحترموش، اسي لا ولا ندير. صدقوا راسي، صدقوا راسي. الكلب اللي ياكل المرقه وكسكس والعدس راه ولا بحال خوك الصغير، ولا ريح غيريح. ومسكين ديك الكلب ما كنت ما كياكل الماكلة ديال الدار، الماكلة ديال الدار ما بقاش كينبح، ولا تيقول اوف، ولا تيصوت. ونهار تكون غادي للبحر كيدي معاه، كيمشي يتبحروا ويتصور هو وياه ويلوحها في فيسبوك، يكتب على الوفاء عنوان، وفي ال retour تركب على الموتور ويقول لي تبعني 10 كيلومتر ديال الطريق. فين هو الوفاء؟ كاينه في العنوان، وما في الواقع فك الوفاء على راسه. ولد هدى تيدير شي زباين يغرق فيهم الجمل بمولاه، كتقول هذه هي الاخرانية، ولكن لا، في اخر لحظة كتدخل ماما هدى وكتفاري عليه. ولا جات عندها شي وحده تشكالها من ولدها، كتبدا تحلف وتعطي لقلبها: شوفي يا اختي، انا ولدي درويش، انا ولدي ما يديرهاش، انا ولدي تابعه العين، تابعه العين. عندك هو طريق السكيتيوي. ولا الحاجة الوحيدة اللي كتبع ولدها النهار كامل الصافيط ديال البوليس، ومن كثرت ما عزيز عليه ماماه، واش ما في يديه، امي قبل كل شيء، غير في الكوميساريات والمحاكم. وحتى ملي كيبغي يحلف عنده حلفه وحده كيبقى يعاودها النهار كامل: الله يطير عليه ديك امي اللي في الدار واليوم الجمعة. كيطيرها شي 40 مرة في النهار، والله ما بقى طاير. ومسخوط والديك ويحدد لك المكان والزمان ديالها فين كاينه، حلفه ب localisation ديالها. وشوفوا معايا هاد الناس ملي كيبغيو يديروا شي live تيديروا مع 8، مع 9 الليل، maximum 10، تكونوا باقي فايقين الناس الداعمين واصحاب كبيسو كبيسو، اصحاب الشجره، كاسكيطه، السبع بين قوسين طلابه Pro Max. الا ولد هدى نفسه هنا، ما باغي لا السبع لا كاسكيطه لا تقشيره، داير live مع 4 ديال الصباح، ديروا الجنون وداير فيه 45 دقيقه، تبغى يشرح لنا الوضعية الاقتصادية ديال البلاد فين واصله. خويا داير live فيه 45 دقيقه، زيد ربع ساعة درنا ساعة في الجحيم. هو راه ما به لا live لا والو، راه عنده واحد ثلاثة الجوارات بغا يكليهم في المباشر ويتقاسموا مع المشاهدين، وفي نفس الوقت يدير عليه الشهود الاخر. ربع ساعة الاولى ديال ال live هو ما كاينش، حاط تليفون en face مع طابلو فيه تصويره ديال الكلب وطالق مورو مع الفجر، وكتسمع الصداع باه الله، هو ما كاينش وصداعو كاين في ال live. ومن كثرة ما كيتعطل عليك ما كتشوفوش في ال live، كيجيب لك الله بحال ديك الكلب اللي في الطابلو هو اللي داير ال live. شكرا. شوية كيدوز الكلب ديالو قدام التليفون، كيشوف راسو في التليفون، تيشوف داك الكلب اللي وراه في الطابلو، تيقول اوف. كتكون انت جالس كتفرج، تقول لي كلشي كلشي، ما تيكلشيش، كتزيد كلشي الثالثة كيمشي طايح المكانة ديال الضو. live كلباوي. واخيرا بعد مرور 45 دقيقة تيبان ولد هدى في المباشر. وباقي ما لقاش البريكه اللي كتموضر عليه. مع تيبان هاد الشمعة الشاعله كيحطها، يلا كيبغي يشوف الله تطفالي الشمعة، ترجع عاوتاني الكوزينة يشعلها، كيجي كيحطها كتعاود طفالي، كيبقى الليل كامل غادي جاي. في الاخر كيجي يشوف داك ال live ديال 45 دقيقة تلقى ثلاثة اللي تفرجوا فيه، ولد نعيمه وولد ناديه وعبد ربي. شكرا. تيطلع ليه الدم، تيتعصب، اوه كلشي ناس، راه كلشي ناس، بقيت انت وكلبك اللي فايقين. يلا كيبغي يسد ديك ال live كتطلع ليه واحد المشاهدة اخرى. خويا طوزو من الكبار، تضرب اللقب ديالو قالوا من الكفار، وكان من الكبار كون راه ناس. ولد هدى من ديك النوع اللي كتلقاه مريح في راس الدرب وطالق الموسيقى ومجهدها، كيسمع الاذان قال الله اكبر، طفي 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 الموسيقى، كطفي الموسيقى كيبقى داوي هو، واخلي الموسيقى خدامه. هو المعتقد ديالو خاص الموسيقى اللي تسكت، ما يجوز يبقى يهضر. تيكمي مسخوط الوالدين ثلاثة طريفات في النهار، وكتلقاه بالليل كيدور وعينيه خارجين بحال الشم. كتقول لي مالك؟ توصل قلبي على شي جوان طيح لي الراس، وتا داكشي اللي كنتي نهار كامل طيحتي به التفاعل. شكرا. تدوز من حدا طوموبيل تساوي 200 مليون، تتقول شوف تبارك الله على طوموبيل، تقول لك ترى فلوسها خسرناها ما سافر، والمحطه ما كيعرفهاش فين جات. اخر مرة سافر في 1995 داو المخيم ديال الاطفال على حساب الجماعة، والمشكل ما بقى عاقل حتى فين داوهم. تيقولوا سيادنا الاولين طلاب كيطلب، شفتوها باغينا تشهدوا. شكرا. كانت بكري مرت الطلاب كتصدق، ما دابا الطلاب يطلب، مرتو تطلب، ولادو يطلبوا، groupe ديال الطلبة. وشوفوا الطلاب ديال بكري كيجي عندك تقول خويا شي صدقه على الله باش الناس خاف الله، تيخليك انت وايمانك انت وجهدك. ديال دابا ما عندهمش مع الغموض، كيجيك من الاخر شحال باغي هو، تيوقف عليك واحد اول منك وعرف منك يهزك يهربك، خويا شي 100 ريال خليها عندي اختك. وهذا النوع بالضبط بغيت تتعامل معاه وتكون فيك الانسانية، تكون عندك 90 ريال في جيبك، تجبدها لك تعطيها لك يقول لك لا خويا كمل لي 100 ريال compteur. وعاد كاينين دوك الطلابه المختصين في الماكلة، كيجي كيتقابل مع شي سناك وتيوقف، كتكون انت مريح كتسقط ب 10 دراهم على قد الحال، يلا كتهز كتبدا العضه الاولى كديرها كتلقى كيدير فيك وطالق واحد الموسيقى حزينة داخل كيسمعها بوحدو ديال الظلم وديال التعدد، تيخليك تحس واحد الاحساس بحال كتاكل ليه فرزقو. واحد الصباح مريح تنفطر في واحد المحلابه، تتم داخل واحد كدري دخل عندي وقال لي خويا باغي نفطر وما عنديش، قلنا الماكلة حشومه ترجع عليها بنادم، قلت له خويا فطر. ناض عندو المحلابه ويقول لي الشريف شي طو ديال الحليب وربعه الباريزيانات وستة الفرماجات، وانا نوض عنده قلت له خويا انا قلت لي غنفطر ماشي غنفطروا، هذا راه فطور جماعي. شكرا. وعاد كاين مساخط الوالدين طلابه ديال الدواء، كتلقاه صحيح صحيح ما عنده والو، كتلقاه هاز ordonnance الطبيب اللي كتبو مات شحال هادي، وخمسة عامرة دواء جميع انواع الادوية الخاوي، وكيدور خوتي تعاونوا معايا على الدواء ديال القلب، والطريق ولد الحرام اللي كيضرب رجليه يوميا تمشي في الكراوي. من زهرو واحد النهار يوقف على واحد السيد خدام في pharmacien، قال لي خويا تعاون معايا في ثلاثة الدوايات ديال القلب، قال لي راه l'ordonnance نشوف، قال لي خويا الدواء الاولى قوي بدي في الدريه الصغار ديال السخانه. الله الا كاين. قال لي الدواء الثاني ال sirop ديال النعاس، قال لي لا خويا الثالث، حتى قال لي الثالث راه فين ديال منع الحمل، حتى فين هو القلب في الموضوع. كيشوف راسو حصل تيقول لي خويا الموضوع ما فيه، ودبر عنا وسترنا وسترك الله. وعاد كاين واحد النوع الطلاب اللي واعرين، تيدخل شي دخلات حتى كيجي عندك خويا قصدت تكون مقصود الله، تقصد امك، تقصدني انا بوعبيد الشرقي. وكاين واحد النوع حتى هو كيعيش باش كيدخل، تيجي تقول خويا بنتي لي دريه زوين وانت عارف راسك خايب، بادي معاك بالبلد ديال الكذوب. والنوع الخطير هو اللي كيجي عندك تقول خويا تعاون معايا انا راه ولد باب الله، ولا قلت لك ولد باب مفتوح، راه كاع ولد باب الله. شكرا. وكاينين الطلابه ديال ال transport، كتلقاو راجل اربعة ديال الدراري الصغار كتقول شكون اللي تعاون معايا على هاد الوليدات باهم هرب عليهم réseau، هو هرب عليهم حنا مالنا نتبعوه. شنو كتمراجع عاوتاني؟ شكون اللي تعاون معايا على هاد الملائكة؟ الصغير فيهم راسو كبر من رويده سيكون غير طاووس. تحب بامهم هذو يجريو على الشياطين، وتقول شي واحد فيهم في وجهه البراعه، كلهم وجوه 6 شهور نافذه. صفقوا مع راسكم، صفقوا. واحد النهار واقف في راس الدرب ويوقف عليا واحد، خويا تعاون معايا، انا غنمشي ولد هنا. قلنا ماشي مشكل، جبنا واحد البركة عطيتها ليه. الغد ليه وقف معايا في درب خور، وقف عاوتاني، خويا تعاون معايا، انا غنمشي ولد هنا. وانت البارح ماشي ولد ليه، اليوم ماشي ولد هنا، ولد من؟ تبتي لي ولد اولئك اللواتي. وعاد كاين واحد النوع في الطلابه اللي خطير، طلابه pro max، طلابه ديال السوشيال ميديا، ما كيلقى ما يدير، تيهز الصاكو تيقصد شي مدينة ما كيعرف فيها حتى واحد، ما عنده حتى شي عائلة في ديك المدينه. تيدخل مع 2 الليل، كلشي ناعس، مع تيدخل story، انا جيت، واش كاين شي ترحيب؟ جي عند خالتك. تجي مع 2 الليل باغي تبات، كيشوفوا ما شدات لي، كيعاود story اخر، اللي ساكن في هذه المنطقة يدخل عندي في الخاص. ما كيدخل عنده حتى واحد اصلا، ديك المنطقة كلشي مخصوص. كيشوفها عاوتاني ما شداتش ليه، اش كيدير؟ كتبقى لها المحطه، الصاله الكبيره، كيمشي يبات في المحطه. مع تيفيق الصباح ما تيحشمش، فيديو، اجيو تشوفوا كيفاش دوزت الليلة ديالي في المحطه، تكرفصتي، تعذبتي كي دوزتيها. شوية عاوتاني story اخر، اسمحوا لي ما قديتش نجاوب على كاع الرسائل. براد بيت، انت من عندك هاد الرسائل كاملين؟ صيفطه وحده منهم شي واحد يجي يديك من المحطه. انت بايت في المحطة بحال الباريزه. كيشوف راسو صافي ما شداتش، كيمشي لدارو مسخسخ مدقدق. مع تيفيق الصباح عاوتاني story اخر، الا قلت لكم صباح الخير من ال chambre ديالي من تردوها، اول رد كيجي من المحطه. ما تنساوش تابوناو.